السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلونا خير، مرحبا بكم. نعاود لكم live جديد ان شاء الله. غادي نوري لكم السلعة تاع اليوم اللي دخلت توصل شابه هبال، الله يبارك. مساء الانوار ومساء الخير الانوار. وغادي نقولوا les prix تاع السلعة تاع البارح ان شاء الله تانيك. كاينه سلعه شابه تلمو في جديد في الشباب. بارطاجوا الله يخليكم ال live. سلام afficher les prix des articles d'hier ان شاء الله. normalement كاين les prix ان شاء الله كاين. donc بارطاجوا الله يخليكم، بارطاجوا le maximum. ولا كاينه ثاني دخلتنا سلعه جديدة رانا نحدوا فيها. هذه ثاني malheureusement ما راش فيها les prix. ان شاء الله يكون غدوه ان شاء الله يكون فيها les prix ان شاء الله باذن الله. donc بارطاجوا معنا غير ال live تاعنا باش كاع يوصلهم جديد تاع اليوم. بارطاجونا ال maximum الله يخليكم. نفكر toujours بالموقع تاعنا. المحل تاعنا راه متوقع راه موجود على ال quatrième périphérique وهران فيلجير حدا dépôt l'essence صديقي. donc رانا حاطين فيديو توضيحي في la page، دخلوا فيه يوصلكم حتى لهنايا. sinon كاين localisation رانا حاطينها ثاني sur la page تجيبكم ثاني حتى لهنا. وعليكم السلام محمد فاروق، سلعة روعة ما شاء الله. الله يسلمك مدام، الله يسلمك، الله يبارك، الله يبارك فيك madame. donc بارطاجيو le maximum الله يخليكم، بارطاجيو le maximum من ال live تاعنا باش كاع الناس توصلها الجديد تاعنا. ونبداو في السلعة اللي تاع البارح والسلعة اللي دخلتنا اليوم. هاي دخلت سلعة شابة ما شاء الله، la cocotte، الله يبارك ما شاء الله. سلعة هبال دخلتنا اليوم تانيك. وغدوة تاني ان شاء الله يكون كاين، يوجد مكنسة كهربائية. لا لا ما عندناش، لا ما... ان شاء الله يكون كاين ان شاء الله مدام. غدوة تاني كاين جديد ان شاء الله، كاين سلعة شابة بالبزاف راهي دخلتنا غدوة ان شاء الله. يا هذا بوت كبير كي شابة الله يبارك. دوك نولوا لها، دوك نجوها، دوك نجوها شو ما شاء الله. هذا ما حلينا لنا، حلوا هذا، حلوا هذا. دخلت تانيك سلعه جديدة، دخلتنا تانيك blender اللي الناس وصلتنا عليه، رانا عاود دخل. ها هذا فيه كاع les couleurs، فيه بالك huit couleurs ولا six couleurs، فيه plusieurs modèles. الله يسلمك مدام، مرحبا بك. دخل panier شباب تانيك في ال doré، دوك نوروها لكم. en tous les cas بارطاجونا غير اللي يخليكم ال live le maximum. السلعة تاع البارح هذه هنا متواجدة، donc بارطاجوا ال live le maximum الله يخليكم. وين الحانوت الثاني تاعكم؟ الحانوت الثاني تاع مارافال ولا واش راك هذه المرة؟ اليوم راني retard. مرحبا بك، راهي وصلت. لا هذا وين بدينا، مازال عاد، مازال كاع ما بدينا، انا عاد دوكا دوكا. donc كاينه سلعه شابه بزاف، هذه اللي دخلت البارح انا نوروها لكم. سلعه ما شاء الله الله يبارك تاع مارافال. واه تاع مارافال متواجد، مارافال طريق البري en face stade وامبلي، هما متواجدين تماك. الحانوت الثاني تاع مارافال ثاني هو فيه ديال la GPS ديال bleu blanc مارافال يوصلك حتى لعندو. كاين هاد les porte-cuillères ثاني شابين وتيبو ما شاء الله. الله يسلمك. ورينا ال thermochauffe، thermochauffe واه دخل الموضة شباب اليوم. دوك نوريه لك، دوك نروحو نشوفو واش راه كاين هنايا. donc نبداو بعدك ب la cafetière ونروحو نبداو ب la presse à café ومن بعد نروحو les modèles اللي دخلناهم اليوم. alors presse à café دخلت حاجة شابه اليوم، هذه en inox en aluminium plutôt، هذه aluminium six tasses دارت 210,000 210,000. هاي هذه شو ما شاء الله six tasses، حاجة شابه، حاجة روعه qualité. كاينه هذه تاع 3 tasses شابه ما شاء الله، هذه دارت 210، والكبيرة تاع six tasses دارت 250,000. نفس الاسعار مدام، نفس الاسعار. تلقي السلعة هذه وكاين اللي ما تلقيهاش، كاين اللي تلقيها. نقولنا الاسعار تاع les carottes ان شاء الله باذن الله. donc كاين هاد la presse تانيك هذه 3 tasses دارت 190000، فيها ال gris وال rose وال rouge، هذه فيها 3 couleurs دارت 190000. كاين هذا الموديل ثاني تاع presse à café دارت 230000، 230000، six tasses. كاين هذه ثاني دارت 230000 في ال noir، حاجة شابه. كاينه في ال gris، في ال noir. كاينه الصغيرة اللي حاب صغيرة تاع 3 tasses والالومنيوم ثاني حاجة شابه، هذه دارت 172، 172، فيها هكذا وفيها هذا الموديل. ثاني كاين هذا الموديل تاع six tasses دار 210000، 210000، سلعه شابه ما شاء الله. هذه دارت 210000. قال هاد ال thermos en inox حاجة روعه الله يبارك، شباب بزاف qualité. هذا دار 350000، فيه يوترو، هذا فيه يوترو ونص. كاين هاد le modèle فيه 2 لتر دار 395000، ثاني حاجة شابه en inox. كاين هاد الموديل شباب بزاف، هذا le modèle فيه هاد motif، وكاين هكذا وكاين هكذا، فيه 3 motifs. هذا دار 250، 250000، حاجة روعه، حاجة تاع كل يوم، حاجة تاع style. شوف دايرة المهم قلعته ما شاء الله qualité. هذا دار 250000، فيه شحال هذا يفيد من يوترو، في اليت يوترو اليت. كاين هاد الموديل تانيك دار 395، جاي البلاد تاعه chromé، فيه 2 لتر تانيك en inox. هاد الموديل انا عاود جبنا منه دار 330، فيه يوترو 90، يوترو 900، قريب 2 لتر. كاين هاد الموديل تانيك فيه يوترو و 600 دار 320. وكاين كاين هاد الموديل تانيك هذا يتبدل غير في البلاع تاعه برك، هذا دار 3000 دينار، فيه يوترو و 600، هذا دار 300000. نروحو هاد الموديل تاع الي 3 دار 290000، prix robot. دوك نروحو نشوفو madame les prix robot. Malheureusement madame هذا وين دخلتنا السلعة تاع الروبو، هذا وين جا، غدا ان شاء الله يكون فيه le prix تاع الروبو. كاين هاد الموديل تاني شباب، هادي qualité حاجة شابه بزاف. كاين هاك، كاين هذا في الكبير، هذا تاني شباب، كاين هذا تانيك. ودخلنا thermos شباب، تيرمو روعه، شوف الله يبارك هبال. كاين هاد ال motif، كاين في ال doré كاع، وكاين بال argent بال doré، حاجة روعه. هذا دار 995، 995 في زوج، 995، روعه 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 ما شاء الله. كاين ثاني هذا يهبل، هذا يهبل هبال هبال. كاين هذا في blanc بال doré، كاين في ال doré كاع السهم، وكاين هذا ال modèle بال argent. شوف يا رجال، هادو زوج داروا شحال؟ 650000 l'affaire نيشان، 650000. هادو زوج حبات ب 650000، شو الله يبارك. هادو l'affaire نيشان. Donc الله يخليكم عاونونا غير بال partage، عاونونا غير بال partage، الله يسلمك مدام. بارطاجوا le maximum باش كاع الناس توصلها جديد تاعنا ب les prix تاعنا الله يبارك. رانا علينا حنا، علينا السلعة والسومه، نتوما عليكم غير ال partage. بارطاجوا le maximum ال live تاعنا باش كاع الناس يوصلها جديد ب les prix تاعهم ان شاء الله. Donc كاين هاد le service البارح وريناه لكم تاع 25 pièces، فيه 25 قطعه، فيه 20 pièces، هذا فيه 20 pièces، كاين زوج فيه 26 قطعه، هذا فيه 20 pièces دار 1 مليون 300، حاجة شابه حاجة روعه. فيه la chaudière شوف شابه الله يبارك، فيه 6 de chaque ثاني شباب شباب بزاف. شوف la finition تاعه الكوبال الله يبارك ما شاء الله. ودخل ثاني هاد le modèle فيه 26 pièces، هاد الموديل فيه 26 pièces ثاني حاجة روعه ما شاء الله. شوف فيه هاد ال motif. ما شاء الله، الله يبارك، اللهم بارك. هذا دار مليون 245، هذا دار 1 مليون 245 mille. ثاني حاجة روعه. voilà les tasses sous-tasses راهم disponibles في الكبير وفي الصغير. شو الله يبارك ما شاء الله. هاد les motifs، كاين هاد les motifs، كاين plusieurs motifs، كاين هاد les motifs ثاني شباب، كاين هذا طماليه مع le service اللي وريناه لكم ثاني حاجة روعه الله يبارك. فيه كبير وفيه صغير، فيه café و café au lait. دخلوا هاد les supports بارح وريتهم لكم، ها هادو جو في les étagères ثاني نديرو فيهم صوالح مقاطع باش يحطكم البلاص les boîtes ولا ها. كيما هذا دار 108000، فيه 40 على 26 sur 14. كاين هكذا، كاين في الصغير اللي يبغي حاجة صغيرة هادي نديرو فيهم les assiettes. هذا يفرد les assiettes يعني تجي شابين باش خاطكم البلاص. هذا دار 100000. واش من ولاية؟ رانا من واجدين ولاية وهران مدام. كاين هذا دار 120 في الكبير كاع دار 120000، حاجة شابه ثاني. ها هذا les dimensions تاعها هما هنا 50 على 26 sur 14. الله يسلمك مدام، مازال عاد نوريكم السلعة، مازال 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 راه كاين كل يوم راه جديد مدام. كاين هاد les modèles تاع les verres يهبلوا ما شاء الله، كاين هكذا كاين هكذا، كاين كبير وصغير، كبير وصغير، كبير وصغير، toujours كبير وصغير، كاع les modèles كاع، حتى هذا فيه كبير وصغير، ها هذا كبير وصغير، كاين هكذا. شو الله يبارك ما شاء الله السلعة والسومه، شوف يهبل والله يهبل. كاين كبير وصغير شوية الله يبارك ما شاء الله، كاين هكذا كاين هكذا، كاين هذا كاين هذا، كاين بزاف بزاف plusieurs modèles، كاين هاك كاين هكذا. les carafes شو الله يبارك، كاين هاد la carafe، كاين هاد la carafe تانيك، كاين هاد الموديل تاع la carafe، وكاين في ال simple، كاين هذا تاني، كاين حتى الغراف. هادو يتماريو مع هاد الكيسان، ربي يعاونكم ويقدركم. الله يسلمك مدام. كاين هاد ال carafe تاني، وكاين هاد القرعة، وهادي كاين plusieurs modèles تاع les carafes. donc راهي هنا سلعتنا ما شاء الله، هاما هنا الله يبارك. دخلنا تاني هاد les sucriers تاني حاجة شابه، فيه deux couleurs، كاين blanc كاين بيج. الله يسلمك madame، dommage رانا بعاد، معليش ان شاء الله تقصد القدرة وتجي عندنا. مرحبا بك مدام. كاين هاد les modèles تاني les sucriers شابين يهبلو، كاين هاك كاين هاك، ال blanc في ال rose في ال noir في البيج في ال blanc، الله يبارك ما شاء الله. alors les robots هامادو les prix des sucriers، les prix des sucriers madame تلقاهم sur la page ان شاء الله. مازال ما داروا لهم les prix هادو، قالوا غير اصحى ربي يحفظك. الله يسلمك madame. dommage ماراش فيهم les prix بزاف، donc تلقاهم sur la page ان شاء الله. donc كاين هاد les robots les blenders دخلونا، هادو malheureusement ماراش فيهم les prix parce que هذا وين حطيناهم السلعة، هذا وين دخلتنا عليها رانا نديرو شوية live retard parce que ماهيش وصلنا السلعة بكري الله غالب. وغدوه ان شاء الله ثاني يكون كاينه سلعه. كاين هاد la cocotte ثاني كهبال الله يبارك، شو الله يبارك تنحل facilement، تبلع facilement، دير غير هكا تنحل هكذا تنحل. هادي c'est une cocotte ما شاء الله كملتنا ورانا عاود جبنا منها. كاين هادي فيها شحال فيها من لتر؟ هادي 6 لتر. وكاين هادي الصغيرة، هادي الصغيرة هادي فيها 4 لتر ثاني. شوف ما شاء الله تاك حلت، شو تبلع تاك تبلعت. هادي نبين لكم كل على نيشان حلت تبلعت هاد voilà. وكاين هاد les modèles ثاني شباب، يلا تاك تاك كوكوط الله يبارك ما شاء الله بيها بالكسكسي، تبع معايا كوكوط ما شاء الله بيها بالكسكسي ومرميط حاجة ما شاء الله. وهذه تركب هنا وتركب هنا، تبغي طيب في الصغيرة طيب في الصغيرة تاع 4 لتر و 6 لتر، كاينه فيها 4 لتر و 6 لتر، هادو ensemble وغادي يكونوا بالسومه الشابة ان شاء الله. الله غالب هذا وين دخلت الناس سلعتهم. وهذه ثاني لي marmite ثاني كبيرة تيتيليزيها. كاينه هذا الموديل شباب بزاف. alors les thermos-chopes دخلنا هذا le modèle فيه 3 couleurs في السام. دخلونا هاد les théières شوفي ما شاء الله، كاين هكا. كاين هكذا وكاين هذا الموديل، تقرب لي هذا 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 voilà، وكاين هذا حاجة روعه جاي بزداج وال plat تاعه en métal فيه هاد الصفايه، هذه صفايه voilà، حاجة ما شاء الله. تيرمو في الشباب، تيار في الشباب، براد التاي والله ما شاء الله. فيه هذا وكاين هذا الصغير وكاين هذا le moyen، thermos ما شاء الله. عرفنا هاد la sucrerie غادي تكون، انا نقول لكم غادي تكون بسومه هبال ما شاء الله. هاد la sucrerie غادي تكون بسومه هبال ما شاء الله. شوف كي داير، شوف كي داير، حلها فيها 6 تاع ال cuillères، 6 تاع ال cuillères dorées. نوريكم la cuillère كيفاش دايرة، ها هي في الصحن، حاجة شابه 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 شابه. غادي تكون سومه هبال، تكون سومه هبال ان شاء الله. مازال عندنا بصح على بالي ان شاء الله تكون سومه هبال ما شاء الله. كاين هاد ال thermos chaud ثاني فيه plusieurs couleurs، حلينا زوج، غدوه ان شاء الله نزيدو نحلو les couleurs. كاين هاد ال thermos chaud ثاني فيهم les couleurs، فيهم plusieurs couleurs ثاني شابين. كاين هذا ثاني porte-cuillères، حاجة شابه، même ثاني تجي تحط ثاني porte-maquillage ولا عفسه les pinceaux ولا ثاني يجي فوق la coiffeuse ثاني يجي شباب. جاي هذا métal وهذا جاي بلاستيك، ما تخافش عليه كاع. هذا غدوه ان شاء الله يكون فيه prix، يكون سومه شابه ثاني. زيد عطيني هذا، شو هذا ما شاء الله كداير. هذا قليل يعرف له، وكاين بزاف تعرف، كاين ناس بزاف تعرف. هذا خدمي تاع الذهب، فيه la boîte هنا تعمر ذهب، وهنا خدمي تاعك. هذه جاية en céramique، شو شابه بزاف، فرماج الدهان شابه بزاف هذه، الله يبارك ما شاء الله. تحطها في ال cuisine تعمر فيها صوتك voilà. زيد كاين هاد القرعة، عطيني تو صاحبي، قرعه شابه، البلاع جاي بلاستيك، خليك في البلاع صاحبي الله يحفظك، حاجة روعه و solide، حاجة solide. زيد هذه هي سلعتنا تاع اليوم. دخلت حاجة ثانية نزيد نوريها لكم. voilà هاي هادي عاود ولات، تحوسوا عليها هاي عاود ولات، هاي هادي ما شاء الله. هاي راه فيها plusieurs couleurs، فيها plusieurs motifs. voilà راهي عاود ولات سلعه les desshouteuses اللي كانوا عندنا، وبالسومه غير هي ان شاء الله، jamais لا بدلنا سومتنا. هاي هادي ما شاء الله فيها plusieurs couleurs، ومازال باقي les couleurs، كاين ما حطيناش les couleurs كاع، راهم كاينين les couleurs ان شاء الله. غدوه ان شاء الله يكونوا متواجدين les couleurs كاع ونوريه لكم. خاصني الله يبارك. فواكه الصين نعرفهم artificiel، ما عنديش مدام والله ما كاين مدام، هذوك مازال ما جبناهم. donc هذه هي، نعاود نفكر بالمتابعين تاعنا والزبون تاعنا و les clients تاعنا. القرعة تاعنا تاع نهاية الشهر مازالت متواجدة، ما عليك غير تشري ticket caisse ولا un bon فيه plus de 10000 دينار، وتشارك معنا في الطنبوله. الطنبوله السحب ان شاء الله يكون في اخر الشهر، وكفى معنا 10 فائزين les bons d'achat تاع 2000 دينار ان شاء الله. ان شاء الله يكونوا من نصيب كاع الناس. هذه هي، ما عليكم غير تشاركوا معنا وتجوا ان شاء الله، ومرحبا بكم. نعاود نفكركم رانا متواجدين على ال quatrième périphérique، وهران بلجير، وهران بلجير، حدا dépôt l'essence صديقي. sinon لا يعرف في الاستاد الجديد تاع وهران، مولد فرعون، حنا رانا غير à côté حداه، juste تروح توصل قبل ما توصل عنده غادي تلقانا sur la gauche. donc هذا هو جديد تاع اليوم، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في live جديد، والسلام عليكم.